السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ كدايرين مع صحيحتكم، وليداتكم، ماواتكم؟ كلشي مزيان؟ الاحوال طيبه؟ اش كتعاودوا؟ المهم انا غادي معكم هذا الفيديو مع الصباح، غادي نمشي نتقدى شي حاجة حيت خصني ندير راك عارفه ملي كتكوني غادا عند شي حد ضيفه ضروري كتدي شي تويشيات، واخا انا باقا ما قايلاش ليكم عند من غادا باش تكونوا فاهمين كل واحد اش كيكتب، ولكن غادي تعرفوا المفاجاة وغادي تعجبكم، صراحة غادي تعجبكم. المهم على اينا البنات، انا كنصور لكم دابا من الشرجم ورايا، وتبارك الله مع هاد الشجيره كنهديها لكم. واحد الحاجة البنات، راه مزيان ديروا شي حاجة هكا ديال الخضوره وداك الشيء في داركم، راه مزيان والله الا كتعطي واحد الجمالية للدار زوينة زوينة بزاف. المهم انا ديما في اي قنت كتلقاي عندي شي غريس بحال هكا، في اي قنت في داري كامله، اي قنت في الدخلة ديال الدار، في اي قنت كتلقاو عندي غريس. المهم على اي حاله بنات، المهم راه ما كتعرفوني كنهضر معاكم شعبية. اول ما غنقول لكم عاش الملك، تحية سيدنا، تحية الاسرة العلوية، لهلا يخطيها لينا، الله يخلي لنا مغربنا زوين، والله يجعل ربي يحفظو، يا ربي تحفظ لينا بلادنا يا سيدي، يا ربي يا ربي تحفظ لينا بلادنا. راه حيت حنايا مغاربين وحنا المغاربة ديما دايرين علينا هوك قج بالعين، العين الحنة باقا الفال ديال العواشر. قلت لكم ديما حنايا محضيين سبحان الله، حنا المغاربة راه فين ما مشينا، راه حتى في اوروبا ديما مغربية مروكيه مغربية مروكيه. الله يحفظنا يا ربي، تحفظنا من العين وتحفظ لينا بلادنا، تخلي لنا سيدنا، تخلي لنا مولاي الحسن، لاله خديجة والاسرة العلوية كاملة. واللي ما كيبغيش مليكنا راه قلت ليهم البارح خرجوا البرغوت. انا لا ما كنت عاير، ما كنت قابل، ما دايرة اليوتيوب على اساس هادشي، انا دايراه اليوميات ديالي في داري، كنصور داكشي اللي كما قلت لكم خصو يتصور، داكشي اللي ما خصوش يتصور ما كنصوروش، حيت كل واحد كيبقاو الخصوصيات ديالو. راه حيت بنادم ملي كيبدا يجبد الخصوصيات بزاف راه كيوقعوا المشاكل، وانا ما باغاش المشاكل. رغم انني البارح طلعت عند الاخت، اش كيقولوا ليها، تفكرها، شنيوله، تحياتي ليها من هنايا. انا طلعت على واحد الاساس، ناضوا شي وحدين باغيين يدخلوا معايا في شي حوايج اخرين اللي انا ما يمكنش ليا نهضر فيها. انا كنقولها لكم من هذا الفيديو ديالي، هذاك الشيء اللي كنتو بغيتو تدخلوني فيه البارح نهضر فيه، انا ما باغاش نهضر فيه، لان هذيك الاسرة كنبغيها وكتبغيني سالينا. هذيك بالنسبة ليا راه بحال الاسرة ديالي، باش نكونوا واضحين. الا هضرت نهضر على شي حاجة زوينة، شي حاجة خايبة ما نهضرش عليها. واللي كان ليهم حيله وسباب راه سيدي ربي كاين، هو اللي كيخلص كل واحد على قد فعاله وعلى قد قلبه. سمعتوني يا بنات؟ المهم على اي، انا غادي نخرج دابا، غادي ندير واحد السخيره خفيفة، منها غنمشي نخدم، منها غادي نزق واحد شوية نتقدى شي حويجات خاصيني، و surtout واحد البنيته يلاه مزيوده ضروري خصني ندير. راك عرفتوا، المهم حنايا المغاربة معروفين، شي ملي كيمشي عند شي ما يمكنش ليه يدخل بيديه خاويين. هادشي علاش المفاجاة راه غتعرفوها ماشي دابا، ولكن راني في التحضيرات ديالها، غادي تعرفوها وغتعجبكم، والله حتى غتعجبكم. ها انتم وهانا الا ما عجبتكمش هذيك المفاجاة. المهم كنتمنى الخير لكل شيء، الله يخلي لكم صحيحتكم، يخلي لكم وليداتكم، يحن عليكم سيدي ربي. واللي كيتمنى شي حاجة، شي امنية ديالو، انا بغيت سيدي ربي يحققها ليه في هذا النهار هذا. وكندعي معكم زعما من قلبي، انا راه واحد السيدة شعبية وكما كنقولوا بوهاليه ومطلوقه. المهم الرحم الله هو اللي كيرحم. هذا ما كان بنات، كما قلت لكم هانتوما غتخرجوا معايا وغتشوفوني شنو تقديت. كنبوسكم بوسه كبيرة، وشكرا لكم الكومونتيرات ديالكم، الهضرة الزوينة، التشجيعات ديالكم، لا بالنسبة للناس اللي كيكتبوا لي، لا بالنسبة لصحاباتي خواتاتي اللي كيبارطاجيوني. انا ديما كنقول لهم انا بغيت لكم ان شاء الله رزق وتيسير وصحيحه وحسنه تبقى مقيده لكم عند الله، لان هما ماشي كيشجعوا شي وحده باغا تعاير ولا شي حاجة، كيشجعوا وحده بغيت انا ندخل نخدم على راسي. علاش لا؟ كلشي خدام. كلشي خدام، باش ما يبقاش يقولوا لا حكا داروا الطوموبيلات. اي واحد في اليوتيوب، باش نكونوا واضحين، داخل علاش؟ باش يخدم على راسو، لان فعلا هاد الخدمة ديال اليوتيوب انا دابا جربتها، فيها stress، كيمشي لك الوقت بزاف، ما حيتك لدارك، ما حيتك لخدمتك، ما حيتك. وكما قلت لكم انا عندي واحد الخدمة يعني خصني فيها الخاطر بزاف، وخصني فيها الحنان بزاف، وخصني نعطي فيها بزاف من الطاقة ديالي. ولكن على اي، الحمد لله على كل حال. بقاو معايا تشوفوا المشتريات ديالي. Venga, un besito pa todos، بوسه للجميع. المهم البنات، ها هو داكشي ديال البحر، ها هما بداو حطوه في الدخله. المهم ها الحوايج ديال الدراري الصغار. انا جيت exprès بغيت نشري شي حاجة لواحد البنيته يلاه مزيوده، بغيت ندي لها شي cadeau ان شاء الله. المهم انا درت لكم غير دوره. شو تبارك الله حاطين الحوايج. ديك الخطرة كان جات واحد صاحبتي بغات تقدى، الساعة مسكينه ما لقات والو. شفتوا؟ ايوا يلا خليوكم معايا البنات، ما تمشيو فين. هنايا الحوايج ديال البنيتات، ال rose، لالا ال rose على البنات اللي كيبغيو ال rose. شفتوا؟ تبارك الله حاطين كلشي كلشي كلشي. كاينه واحد السيدة تما ما بغيتش نصورها. حاطين كلشي، شتي؟ حاطين كلشي تبارك الله. المهم ما ديوش على هاد التصوير، راه على قد الحال. شوفوا معايا هاد l'ensemble خويميجه في الري بالشويرط ديالها. صراحة هاد l'ensemble عجبني بزاف، غزال كيحمق. هانتوما بنات شوفوا حاطين داكشي ديال الصيف اللي كيبغي يتول. هانتوما البنات نوريكم داكشي ديال التوشيات ديال décoration ديال الدار. شفتوا؟ شوفوا هادوك السليلات ديروا فيهم حيبقات. سمحوا لي راني كنهضر بشويه، شفتوا؟ انا كنحاول. شوفوا هاد البوف شحال زوينين. المهم الناس اللي كيجيو لاسبانيا مزيان، شوف هاد الشجره. الناس اللي كيجيو لاسبانيا بزاف راه هما اللي غيعرفوا. المهم سمحوا لي على الصداع. المهم هادو الروايح ديال الدار. المكازا سميتها Pepco. بزاف الناس يلا اصحاب الشموع، صحاب الرومانسيه، وصحاب peignoir de nuit. هالشموع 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 هالشموع، اصحاب peignoir de nuit هالشموع. المهم انا كندير معكم غير مقاطع. غنوريكم هاد la partie عجباتني، سيبورات ديال العود. شوفوا التويشيه ديال تحطي فيها ال dessert، تحطي فيها اي حاجة هكا خفيف. شوف هي في الصراحة هاد Pepco كتجيب داكشي غزال ما شاء الله، وكل temporada كتجيب على حسب temporada. شفتوا؟ المهم بنات انا خديت شي حاجة من Pepco. هاد ال tienda عندنا باقا جديده، يلاه ولات عندنا في مالاغا، ولكن ماشي بزاف. المهم دابا شي عامين تقريبا. على اي بنات كنبوسكم بوسه كبيرة وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم وعلى ال j'aime وعلى ال commentaire، والله يسهل عليكم كاملين المتتبعين ديالي الزوينين. بوسه كبيرة ليكم.